الله يعطيك الخير. هذا ديال الوز ياك اختي؟ تبارك الله قداش، اللهم بارك. شحال كيبقى هذا؟ شو تبارك الله، الصلاة على النبي. شحال كيديروا الوحدة هادو؟ تبارك الله 10. شو دي عندك نفقش شي وحده؟ الله يعاونها، باش نديروا لها. شو المرضية خصيمه، الله يخليك ديما مرزقاقه، قولي امين. هذا ديال الحجل ياك؟ شحال كيبقى هاد الحجل؟ 5 دراهم. 3 دراهم تبارك الله. هذا دبيبي ياك منقط، حتى هو 3 دراهم. لا، 4 دراهم. هذا 4 دراهم وهذا 10 دراهم تبارك الله. هذا راه كبير ديال الوز. هذا ديال البرق. هذا برك ياك؟ ها زرق شوية. دجاج هذا ديالاش؟ دجاج. حتى هو الدجاج. والزبده شحال؟ 100 درهم. السلام عليكم الاخوان، تحياتي لكم، نهاركم مبروك. اليوم صباح الخميس، غادي لبوسنيقه ان شاء الله للسوق. واليوم ان شاء الله غادي تكون 15 في رمضان، مشى تبارك الله النص. الله يجعلها بالثواب والغفران والعمل المقبول ان شاء الله لينا وليكم وجميع المسلمين، ويدخل عليكم ان شاء الله ال 15 الاخرى والعشر الاواخر بالثواب والغفران. واليوم ان شاء الله كما شفتوا راني غادي بكري ان شاء الله السوق ديال بوزنيقه. كما شفتوا في الفيديو الاخر كان سوق واعر الصراحة، ولا كيعمر مزيان، داخله السلعة ديال برا وال artisanat والبال وكل شيء جديد، كل شيء تما، الخضرة، ال dessert، اي حاجة. واليوم ان شاء الله راه غادي نخدم النظرية وغادي عاوتاني نضرب بكم واحد الدويره في السوق، تشوفوا الاجواء ديال السوق كي دايرة، بالخصوص في رمضان. شوفوا واش داخله العواشر دابا، كلشي ولا يهضر على السلعة ديال العيد وداك الشيء. هاد 15 الاخر انا normalement كنبقى حتى لديك 10 ايام الاخر عاد كتبدا الخدمة في الحوايج ديال العواشر. الصراحة دابا مع الجو تقلب، كانت هاد اليومين الشتا تبارك الله، ما عرفتش واش عندكم كاملين ولا غير حنا في نواحي كازا، حيت دابا لا بقى الجو بارد. انا غادي نقول لكم ديك السلعة اللي كنت كندير في 10 ايام الاخرى، كندير الفوقية، هذيك الفوقية الدراعيه هذيك الا كان الجو سخون كندير ديك الخفيفة، ولا كان الجو بارد كندير ديك الاخرى الجلابه مولات السفيفه. وغادي نشوفوا الجو كيفاش غادي يبقى. دابا راه داكرين الشتا حتى الغدا الجمعة ان شاء الله، وغادي نشوفوا الاجواء كيفاش دايرة. شو دابا انا راه غادي باقي الظلمة، شو تبارك الله. غادي نوصل للسوق ان شاء الله ونبارطاجي معكم كما العادة والقاعدة الاجواء ديال السوق ان شاء الله بحول الله. وبالنسبة للسلعة ديال العيد راه غادي نبارطاجيها معكم. شحال ديال الدراري، سامحوني يا الاخوان كيعيطوا ليا، حيت هادي يومين تقريبا ولا 3 ايام ما لحت والو، كيعيطوا ليا بغينا السلعة بغينا السلعة بغينا السلعة. الاخوان دابا مع رمضان وداك الشيء باش ديبلاصا وتجي عاوتاني والفطور والوقت معاك شوية، ومازال ان شاء الله حتى يفوت رمضان. ولا كانت السلعة ان شاء الله ال électronique راكم عارفينها كتخدم على دور العام، هذيك تبارك الله لقات اقبال والدراري خدامين، سوا مبتدئ سوا حريفي. سلعه الله يعمر لها الدار، سلعه ديال الخبز وفيها ماشي عاد ديال التليفونات، électronique بصفة عامة زوين الله يعمرها سلعه. خاص على الانسان يعرف يتقدى ويعرف كيفاش يبارطاجي السلعة ديالو مع الناس ويعرف كيفاش يبريزونطي، بالخصوص الدراري مبتدئين الفراشة. ودابا راه كاين اللي كيبيع par internet وكلشي. ديك الساعة ملي يفوت رمضان ان شاء الله نحاول ما امكن ندير لكم تيليجرام بالاثمنه باش بنادم يدخل يشوف الاثمنه. كنلقى مشكل اخويا صور لينا السلعة، شحال قد نصور لك اصديقي والسلعه طالعه هابطة. لا تدخل التليجرام غتلقى السلعة، الثمن ديال الجملة الاولى وشحال اقل عدد، والمعلومات الكافيه باش انت ما تبرزطش وانا كذلك. باش ما نطولش عليكم الاخوان خليكم معايا، انا غادي نوصل للسوق ونبارطاجي معكم. وصباح النور الاخوان، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة لاباس؟ شو الاجواء صبحت تبارك الله في الجوطيه. وصلنا للسوق، الناس كتشد بلايصهم، صراحة السوق واعر، الاجواء ديال الصباح كي دايرة. شو الشميشه عاد تطلع ان شاء الله، راي خليكم معايا. راه الطوموبيل فين حطيت انايا، راه هاي البليصه ديال السيمانة الاخرى، نطلبوا الله التيسير. داك راه نشتا اليوم ولكن غنشوفوا كيفاش النظرية. ها البيضاوي فين حط اليوم، ها الطبيله فين شتا سلوع تبارك الله. اليوم راه داخله للسوق، واخا الجو جاني شوية. ها انت اللي ضربتها هنايا الطابله، خلطت هذيك التخليطه هنايا، هذا ديال درت له 1000 فرانك هنا هذا العرام. وهذه البحيرة 160 ريال وجوج ب 300، باقي منه الخير والبركة. الخديديم درتو الفوق، والسلعه الاخرى هي شتت هنا. هذا كندير له 20 درهم، هذوك 160 ريال، كلشي هنا 160 وجوج ب 300. بحال شي مبتدئ، هاد العريريم هذا يدير ليه 160 وجوج ب 300 يخدم، فهمتيني؟ كاع على البياسه الغالية ب6 دراهم. هذا الاوكس هو زوين كيخرج. هادو سامسونج fast charge، هادو بيفان، هادو كيخرجوا تا هما. وهذا تا هو الروبو زوين. وبالنسبة للسلعة الاخوان، ان شاء الله بحول الله حتى يفوت العيد وعاد ان شاء الله راه غادي نصاوبوا التليجرام ونصاوب السلعة ديك الساعه، كل حاجة بالثمن ديالها، واللي بغا نصيفطوا ليه نصيفطوا ليه. مبتدئين، الدراري اللي بغاو يخدموا يدبروا على راسهم، ديك الساعة ان شاء الله بحول الله نريقلوا الامور. كنهبطش يعني، كنخلي السليعه منقوشه بحال هكا، اللي بغى شي حاجة كنعطيها ليه، السلعة الاخرى راه ليه. والله يجعل البركه. هذه الموتور زوينه، حديده ديال ضد الايفون بي 9 3 في 1، الله لي مسيكار. هذا ديال النية، سيبورات نساو رجال. مكانه زوينه، كتخرج المكانه، كناخذ فيها العدد ما كيبقاش. الله يجعل البركه. والسوق راكم عارفين داخله لي سليعه الحمد لله. وانت اخ جا حدايا تا هو عنده بياسات كينقبهم دابا بحال هكا، تجي للجوطيه دبر بياسات ودبر على راسك. ها البوينات، ها السلعة فين ما مشيت شو تبارك الله. بياس كي داير، شو القوطاس كي داير، شو مليح. قرقاع. شو هذا قد الوليد عندي، ولكن بحال منسوي شوية ولا مبنت. شحال كيبقى هذا ديالنا؟ هذا قولها، قول الثمن. 100 شي 50 ما يسلكش 100. مليح خنبنت، مليح والله تا مليح. شكرا خويا الله يحفظك. بيدون في الزرق. السلعة هذه اللي قلت لكم كندير في الصيف انا، هي هذه سلعة مليحة يا الصيف، مقيلات فويطات شي زوين. السوق راه مشات لهيه، ضربة الشمس من الجهة الأخرى. راكم عارفين مرة مرة كنضرب بكم دويرات تشوفوا هاد الأجواء ديال الجوطية. شوف تبارك الله، صحاب الروبينيات نحاس، فهمتي، السلوفان. الجوطية من الجهة الأخرى. شو هادي كيكونوا بحال هكا نقرا، هادي قلبهم هادو كويسات. قويميلة كي دايرة مليح، فورنو ديال الضوء، عصارة جيرمي. صراحة البياس ديال برا لا علاقة بديال الشينوا، لا علاقة. كتلقى شي بياس وسميتك راه 800 اش معك؟ وانت بيكالات كيجيو مونطي ديمونطي تتمونطي. هنا دابا كاين اللي كيجي الصباح بكري كيما شفتوني انا جيت، وكيمشي كيدبر بياسات، كيبدا يدور ينقب بياسه من هنا، سبرديله من هنا، بيكالا من هنا، كاميله من هنا، بياسات واعرين ماركة، كينقب من عند الفاكونس وكيصاوب فريريشه، وهادي تلوح له 20 درهم، وهادي تلوح له 50 درهم، وهادي يربح فيها 100 درهم، وغادي النهار كيلاقيه بخير. والله العظيم كاين اللي مثلا كيخدمش غير 3 ايام في السيمانة، وهادشي الا قلناه غير شي بعض الاخوان يحيدوا الفراغ وغادي يستافدوا. تقدر تجي انت عندك مثلا العشق ديالك في شي domaine ولا في شي pièce كتعرف ليه، غتجي لهنا غتلقاه بثمن زوين. بحال السبرديله كاع، تقدر تلقى شي حاجة ماركة واعرة وتصورها وتلوحها في Marketplace، دير لها اشهار، عطا الله ما يدار. المهم ما ديرش بحال شي بعضين راكم عارفينهم، تيدخل تيقول لك وما كاين ما يدار، فهمتي؟ الوقت راه ضروري. الا بقيتي جالس وكتحصر وصافي عندك غير باب واحد، ديما كيقولوا الله يستر هذاك المثل، واخا ما كيعجبنيش، اللي عنده باب واحد الله يسدو عليه. ها انت تسدوا البيبان بحال الشراجم، ممنوع الياس خروج، توكل على الله. بعض المرة والله الا انا دابا الرواح كاع ما بغى يحيد مني وعيان وكذا وهادي، ولكن ما تريحش، ما خصكش تريح. الا ولفتي الراحة كيولي يجيك عاوتاني تبدا من الاول صعيب، ماشي بحال ديما نمرس. وحنا شنو خسرنا؟ النظرية راه مطلوقه، موالين الدار مقابلين، ونضرب بكم دويره في السوق ونرجع. يعني دابا باقي بكري، باقي بنادم عاد كيدخل، بياع شراي هما اللي كاينين دابا. بيعهم قلب. كاسكات، تلفازات، اي حاجة، pièces طوموبيلات، ها كلاكسونات. ها كاين دابا التريسيانات وكذا كيبغيو هادشي هذا، وال matériel، السوارت d'origine. الطرقه قداش ديال الببوشه، ها matériel، الشواكط المليح، بيكالات. السوق شو ال inox كي داير، جي دبر بياسات وسير دبر على راسك، راه كاين ميدار. فهمت؟ كوكوطات كي دايرين الملال، ها الفورنويات. هذا هو الباب الجوطيه من هنايا. الطريق الاخرى اللي كيبان لكم لهي الطريق الكبيرة اللي معرضه كيدوز منها الحديد، هذيك هي اللي غادا للصخيرات. وبوزنيقه راه هي، انا نقربها لكم. بوزنيقه ها هي، ها المسجد، هذيك بوزنيقه. انت وهنا السوق، وهنايا كتدخل دابا هذه هي الدخلة ديال السوق، راه السوق الفوق كما كتبان لكم هذيك القبة تما كاين مالين الخضرة. ها هي كما وريتكم هذيك القبة تما كاين الخضرة، وهنا مالين البال طلعوا القياطه نترعص ودارو كاملين مالين البال. وهنا دابا ملي كتدخل بحال هكايا الجوطيه، ها هي كيبدا شي على اليسار شي على اليمين، وكتدخل كلها جوطيه. ها انت سير هكاك حتى الراس ودور هكاك حتى الراس، وزوين السوق مرح. هانتوما شو لا غيس لا والو، بخير. وكاين شي pièces صراحة غابر. شنو صبيبطات شحال زوينين، حلاوة لا مليح. صب نونوسات، ايوا كل مرة وكيفاش، فهمت؟ بعض المرات تلقى شي pièce غابر، بعض المرات تلقى النقرة. شحال من مرة كنلقى ال pièce ديال النقرة الذهب، ولكن مؤخرا قل، بحال بداو يعيقوا بهذاك الشيء قل. قريعة كي دايرة، شحال دايرة هاد القريعة؟ 50. شي زواون ديال البديع تبارك الله، سيزانة حلوة. اللهم يسر خويا. مانت مسلع مسلع، اللهم بارك. بالنسبة للدراري اللي كيديروا البان، ننصحكم تجيو لبوزنيقه، الوقت منافسه، الدراري كيشريو بان على خاطرهم، فهمتي؟ خاص العديله الثمن، المهم كاين البيع والشراء، الله يجعل البركة. بالنسبة دابا اللي بغى يشري شي بوينات ويخزنهم تيخرج العيد ويخدم، صحاب matériel عاوتاني راه كاين جميع ما ياكل اللي احتاجيتي، ماطر ديال الكازو، ماطر ديال النجاره، التيات، لامونات، شينيورات، الفيسوزات، المارطوات، المراكي اللي بغيتي كاين. بعض صحاب الجديد بلا ما نهضروا، راه صحاب الريكلامات، السلعة تبارك الله، تحس براسك في اوروبا. والله الا في اوروبا بالله. وغادي نخدم النظرية ديال البوان، حيت شحال من واحد كيسحب له طالق عليه. راه الدراري دابا الحريفيه كيعرفوا البيضاوية مات البوان، كاين فرقع في اللبان. شحال من مرة والله الا شرينا اربعة خمسة لبان في النهار وكيتباعوا تمتم، كتسقط شوية كيجي الاخر تبيع له جملة على باريكه، هذا يجيب الله كذا، هذا يجيب الله كذا، وكتمشي الامور ميسرة. هو كيبغي العوين، شاطرة كتبغي العوين حيت فيها شوية تماره الفلوس. اورا لا هضر تدبر شي كادر زوين، شي كادر واعر d'origine. هانت ولقات افريقيا تحفة، ثقيل هذا. شا كوادرو واش d'origine ولا غير d'origine؟ شو السلعة؟ سليعة واعرة. هاديك الصباط ديال الموطور بحال دابا داك الشيء الجديد تلقاه داير 1500 2000 درهم، انا ندي بواحد 150 درهم 200 درهم d'origine وماركه. انا الوحيد اللي ما درتش معاك ال retard وكي تقول لي كان ما صراحة. وصل لي ان هاد pièces ديال الرياضة كيبقى شي حاجة الحمار بحال هاد الليغات هادو هما professionnel اديداس d'origine، ويلا ضربتيهم وجلد، هادو في الجديد راه ما تلقاهمش جلد بحال هكا. سماطي د الرياضة، هاد السيكان هادو ديال الحديدة كيبغيوهم الدراري صحاب السفر والخرجات. هنا ال pièces ما غاديش تلقى بحالو في الجديد كنأكد لك. بحال هادو بعض المرات كنت كنلقاهم فيهم الطابع. هادشي هذا اللي كتحقرو كله فلوس. اللهم بارك. ها داو معايا نخرجو في شي نمرة، شي رويبعة ديال الابيض نزورو بها في هاد العواشر. ها هو العلاقة ديالو كي دايرة. ها وقفت انت مالك طيو. ها هي هذا واعر. بحال هادي وقيلا كتعمرها بشي حاجة ياك كديرها بحال الصفاي، ديرها في البراد. شا ها انتوما شو هادوك ديال البيكال ديال الرياضة. اخويا راه ضرب اش قلنا الله يسلم ولا استغفر الله. شيقمة يس السيبورات هما اللباسي ديال الموطور، شي بروتيجات ديال الموطور، شي pièces كيكون تقدر ما تلقاهش في الجديد وتلقاه هنا. اش قلت لكم وزنيقه انا ما باقيش نزقلها سواء برمضان ولا بلا رمضان. كاينه السلعة الدراري القدام اللي كنعرف حريفيه ديال اللويزيه وديال بوزنيقه القديم وديال تماره وديال السوالم، الدراري اللي كانوا كيمشيو للكاموني وقنيطره بن عباد خميس طازيله. كاينه السلعة كيكة انا درتيها وخسرت. نعم les feux rouges دابا تقدر شي feu rouge تكون l'ancienne ما تلقاش تجي هنا تلقاه. بارابولات فيروجات les bombes المازوت شي. كنحاول نزرب شوية ندوركم تشوفوا على الاقل شوية شو الطابلوات كي دايرين. شو شو الطابلوات كي دايرين، شو كلشي مرسوم باليد ومسني. هادو راه كاملين في la toile، هذا في la toile، هذا في la toile، مرسومين في la toile. شو هذا ديال الكوزينة واعر، هذا ديال الفراعنه. غيزوق محالو. الهشوارات. المهم السلعة تبارك الله كتفاجئ على القلب. وهذا الطبيعة، شو الطبيعة، شو بوزنيقة، شو بوزنيقة. ها الفورنو، ها القصبة ديال الصيد، الجامعة، هو هذا السوق. شو الخيرات، وجي دبر عبياسات وسكسف وصبن وكذا وستيكي ودبر على راسك. هانت عندك مع المواعن، ها المواعن عندك مع الفورنوات، ها الفورنوات عندك مع ال matériel جهز لك بياسات، عندك مع الجاكيطة كذلك ومثال شوفويات matériel الخدمة. شو السيريات ديال الطبسيل مقالي، شارجورات عاوتاني، شارجورات ديال البيسيات، ديال الطابليطات، شارجورات ديال ال trottinettes. شي زريبيه واعرة antique. والله ما قلت واحد في المحل كيقول لي شحال وكنقول ليه لا. لا لا حط عليا. هاي غنحطها، انا حاطها. مش فاهمش معاه في هذيك الزريبيه زوين antique. حتى خدمت. تريه كي داير. لا. قديم. خويا انا ماشي، انا ما كيجينيش اللي كتسحق ما هو تاكل خبيز ماشي. تما لي البال من هنا، البال ومسير من لهيه وسير، كلهم طالعين بحال هكاك حتى الراس باقي الفوق طالعين. بالنسبة لموالي البال موجودين تبارك الله. وباش يعجبك هانت الطبيعة، شو تبارك الله عام زين هذا الحمد لله. اليوم جو ديال الشتاء، صباح شي برد والسميقلي وجو ديال الشتاء. ودابا واخا كاين هاد السميقلي، المهم جبت انا الميكات باش نغطي حيت داك راه شوية الشتا وما تعرفهاش جوطيه عاوتاني هنا. bon تبارك الله قدو قداش بومبات ديال الدواء. شو البياسة هذيك تشارجي باتريات فيها قليل. قويميل. هي ملوحة في الأرض، ها. قلت لها هي الخير ملوحة في الأرض. مسرونات السلعة الخيرات، والله إلا الخيرات بالله. غادي نشوف حتى انايا وغادي نخدم النظرية وغادي ندير لكم واحد النظرية خطيرة عاوتاني، تخليطه ما بين الجديد وال pièces ديال برا. هاتي كي كطلع ولا كنت كنديرها شحال هادي، كنجي لكازا كنشارجي مثلا واحد 10,000 درهم. تحياتي لاحلى حسن، بخير اخويا، الصحة لاباس، الله يكبر بيك. كنشارجي كما قلت لكم شوية ديال السلعة ديال الجديد، وكنزيد عليها واحد bon ولا جوج بوان عاوتاني ديال البالي، وكنمشي كنخلط النظرية وكنبقى نبيع. بانوا ليا فلوس يدخلوا وكذا، كيجي شي واحد طاني قويميله كنقلب ليه كلشي، الله يسخر ليه. شحال هذه من كوكوط؟ هذاك السلومه ديالنا شحال داير؟ كلهم اخويا 1000 درهم. هادي جوج ورقات تبيع ليا. تبارك الله، هذاك راه طويل كيطلع الفوق. ها؟ غادي نكسرها. يلا بقى فيها 1000 ريال غناكلو معاك الا جاو. واش بان لك؟ بوسطات كذا، دا réservoir ديال بدا ها؟ réservoir. غادي نكسرها. كويس 70 درهم. خويا عطيني 600 درهم فيها وما نبيعهاش ب 600 درهم، فهمت يا راسي. مالي البال عاوتاني، راه مالي البال. ها طلعوا حتى الفوق، مشى طلع حتى الفوق كاملة بال. بلات شوية وندير بكم شي دويره عاوتاني في جهة هذا، شي واحد الايبلوط. هاي ما كاينه ايبلوط كاين شوية شبعان اصلا. شوف شوف pièces ديال الدراري الصغار كي دايرين، شوف نقرقع. هذا راه gonfleur هذا الاحمر، كوساج بوست عليه. الله خليكم معايا شوية عاوتاني ونضرب بكم دويره جيت السوق لداخل. وانتم الاخوان الرومبا، الدخلة ديال السوق راهي الرومبا، كتجيها parking هنا على اليسار. شو شحال parking، شو شحال من طوموبيل، ومن تما كاملة parking. جوطيه هي هنا على اليمين كتبدا هي الاولى، ومن هنا كامل parking. شو شحال باركينات فين ما مشيتي موجود فين تبلاصي. وطلع الفوق عاوتاني راه بلاصة الخضرة والبال. الجوطيه هي هنا كتبدا على اليمين. خميس بوزنيقه الله يعمرها سلعه الصراحة، راه كاين ميدان، راه الجوطيه راه هي قبالتكم. كطلعوا بحال هكا كتلقاو مالين البال، هما اللي طالعين هاد القياطن حمرين حتى الراس، ولداخل كاينه الجوطيه من الراس حتى الراس، وراها كاينه الطبيعة. وهنا راكم كتشوفوا كاينه الطوموبيلات وال parking هنا طالع حتى الفوق، هنا parking، هنا parking، الفوق كاين جوج باركينات موجود فين تبلاصي طوموبيلتك. اولا مثلا جيتي في المركوب كاين المركوب موجود، كاينه من كازا، كاينه من الرباط، كيجيو الناس من الصخيرات، كيجيو من بن سليمان، محمديه، كلشي السوق plein تبارك الله. كاين صحاب الغرس الفوق كلشي، انا نوريكم خليكم معايا. اما للبال، مالي البال دابا ولاو يجيبو حتى اللعاب. شنو شحال اللعاب؟ ها هو دري واجد، ها شوية يمشي للمدرسة. ها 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 الخنزير. ها ها هي الدريه الطفلة، كي دايرة هذيك الطفلة سميرة تبارك الله. شوف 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 شو على خير. الصباط سبرديله طلعوا مالي البال حتى الفوق. صاحبنا هو نشوف شحال qualité في الصندالات هادو دابا ديال الصيف. شوف réclame هادشي هذا كلشي موجود. ها انا عاوتاني ها انا برك عطات. شحال هاد نايك اصاحبي؟ 300. شرب وضع كي داير، شرب لا مليح. خيرات ديال الله. ها العزالي عاود، العزالي زوين. شو قرقاع هما قريقعات قريقعات بارتكليات الحلاوة، كل حاجة وثمن. ياك اخويا 80 درهم réclame، 80 درهم réclame. ولكن اخويا راه المومو بوطاسات كلشي. كاين الجلد vrai. وما كايناش جلدة vrai بالله. هانا ال mini-foot اديداس d'origine. شو هاد ال Air Max؟ حلاوة ال Air Max. ولكن بيني وبينكم اليوم الجو ديال الشتاء والبرد، السوق ما عمرش بحال السيمانة الاخرى اللي صورت لكم، كان تبارك الله عامر. شو مالي البال شوية خاوي اليوم، كاين شوية الهيلي عامر شوية والهيه شوية باقا نطالع مالي البال. المهم فرق شاسع ما بين السوق الاخر وهذا السوق هذا. السوق الاخر تبارك الله كان plein، اليوم شوف ها انت حتى الطوموبيلات ناقصين على السوق الاخر، فهمت؟ ودابا هي شوف تبارك الله 11 وقسمين، باقي السوق بارد كاع. سفايننا الله يجعل البركة، ولكن ماشي بحال السوق الاخر. باقا الحركة خدامه، غادي نبقى ان شاء الله معاهم حتى لديك الثلاثة، حيت السوق كيبقى عامر. ها مالي البال لعلك ترضى موجود. ها مول الغرس اللي قلت لكم، ها حابق المزاحات هذه ما عرفتهاش اخوتي، اللي عرفها يقول لي سميتها في الكومونتيرات. هذا المزاح عرفتو، هذا الليمون عرفتو، هذا هو، هذا ما عرفتوش انا. هذا عباد هذا اللي داير الورده اخويا شنو هو؟ شهديه. شو تبارك الله كي مورده هاد الشهديه، هاي اللوايه، فهمت، l'avocat، الغمباش، شو تبارك الله. هاي الشهديه. شو المزح اللي راه دار القوق، والله الا دار القوق. كبير زين. راه يقول عبد كبير انا. كتكون كل خميس الساعة كبير هنا، كتكون كل خميس. الله يسر الامور. شاف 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 تبارك الله. شو الحامض؟ داير الحامض. بوعويد برقوق. شو تبارك الله. شو ال fraise؟ والله الا ال fraise بالله. شيت fraise. الزيتون. فهمتيني؟ ها الزيتون، التوت، حتى التوت كاين. الله يسهل ليه يا رب. المعن اللي بغيتيها غادي تلقاها، وكل شيء موجود تبارك الله، كيسان والمواعن. الصراحة ها مولا وليدات، تبرع عليا مع راسك، كلشي موجود الحمد لله. مالي البار خليكم معايا ندخلوا للسوق لداخله. ال projet دايرو الاخ الله يسهل ليه. قرنفل والشاصيات صغيورين. وصلنا واحد الجويجات خويا. واخا مرحبا. واعر للسنان ما كاينش. خديت واحد جوج، خديت جوج ها هما درهم. غندقو كنديرو مع كولغاط وشوية د الحامض وكنحك به سناني. شي هنا حتى خديتي شي بيجامه وجات كبيرة كدوزها الاخ كينضيها لك تم في السوق بالزوين. صحاب الشدوده والشيلان الماعن راهم مشاو لهيه. ها مشي الطلامات، بغيتي المخاد والطلامات، ها سدادر باليين كاينه لداخل في السوق لداخل. كاينه ميت شدوده. خديدين كلشي على الخديدين. بقى يغوت هو سكتو الحجرة. اللهم الخديدين راه واش ما مارش بخير. ها الطويجنات، طويجنات مليح. شحال داير هذا اختي؟ شحال داير هذا؟ 600. عنده اليد حديد وكل شيء واعر. البيض غليظ، بيض غليظ لاطوب 760، 38 درهم. احنا بدينا في الخضار. شحال الطاطا ديالنا؟ شحال الطاطا؟ طاطا. شحال كيقول اختي هاد الجلبان؟ والله ما سولتش. شحال خويا؟ 240، 12 درهم. كرة جديدة وعامر تبارك الله. ألقى شحال كيقول اختي الفول؟ 140 تبارك الله. 140. شلقوق 140. شلقوق قداش؟ مليح. ها الربيع كرافس كلشي فجل حار فصل. شحال هاد الزعتر اخر؟ اخويا شحال؟ هذيك 500. 25 درهم. شو تبارك الله، هذه دابا صغيرة 25 درهم. وهذا الخضر 100 ريال ربيطه. ها، هذا خضر 100 ريال. هذا راه 25 درهم الربطه يا معلم. ها الريحان، شي الريحان، مطيشه، القرعة، الخيار. شو تبارك الله، شو الخضرة. الثومه الحمراء دابا صبحت 140 ريال رابعه. الفلفله الحمراء، الخضراء، التمور، خيرات البلاد. شحال داير هذا الخير؟ تبارك الله. شحال خويا؟ 40 درهم. والشطبه المليح، والله الا المليح. الخوت الدنيا مزاحمه لهيه. شو تبارك الله، مالي الخضرة طرية وداك الشيء، السوق عامر هنا من الجهة الاخرى. غادي نهود، الشتا بدات كتنشنش. ها الفريز تبارك الله. شوف شحال الفريز خويا؟ ها 300 تبارك الله المليح. شو الطواجن، الأطواجين، قصريات. هذه راه مقلة ديال الطين، هاي هذه مقلة، وهذه قصرية، هذه قصرية، وهذه راه مقلة، مقلة ديال الطين. ها القصريات مجامرات، طويجنات غارقين. ها طويجنات ملاح، هذه البريردات. ها الشقيف. شكون اللي كيعرف الشقف؟ هو هذا الشقف، يقولوا ليه الشقف ديال التباخير. هادو بريردات، طنجيه. ها شو طويجنات. صراحة المتعة في السوق، المتعة في السوق. السوق علام، علام ومدرسة، مدرسه السوق. شو البصله ولا تجي في l'emballage معلم، البصله ولا تجي في l'emballage. شو السوق كي مدصص، ممنوع، ممنوع الغيس. الغلم كاينه الاخوان، ولكن السوق بدا يخوى دابا. فهمتي، السوق الغلم كيعمر بكري، بقاو شي نعجات ولادهم. والبال كاين، البال موجود، البال ديال التبن. بدات الشتيوه، غنهبط انايا نشوف السلعة عندنا ديال ال électronique. خليت ليها الميكات الصراحة، ما موالين الدار تما، خليت لهم الميكا باش يضربوا. البيض موجود، دجاج بلدي. دجاج مدهوصة. هذه دجاجة ولا؟ لا هاد دجاج، هذاك فروج. فروج هذا؟ تبارك الله. شحال هذا؟ شحال هذاك هذا؟ هذاك عاطيني 22. 2200. 110 دراهم. هذوك راه فرارج، هادو دجاجات. بغيتي فرارج؟ الله يعطيك الخير. 4 دراهم. هذا ديال اللوز ياك اختي؟ تبارك الله قداش. اللهم بارك. شحال كيبقى هذا؟ شو تبارك الله، الصلاة على النبي. شحال كيديروا الوحدة هادو تبارك الله؟ 10. شو دي عندك نفقش شي وحده. الله يعاونها، حنا نديروا لها. شو المرضية خصيمه، الله يخليك ديما مرزقاقه، قولي امين. هذا ديال الحجل ياك؟ شحال كيبقى هاد الحجل؟ 5 دراهم. 3 دراهم تبارك الله. هذا دبيبي ياك منقل، حتى هو 3 دراهم. لا، 4 دراهم. هذا 4 دراهم وهذا 10 دراهم تبارك الله. هذا راه كبير ديال الوز. هذا ديال البرك. هذا برك ياك؟ ها زرق شوية دجاج. هذا ديالاش؟ دجاج. حتى هو الدجاج. والزبده شحال؟ 100 درهم. تبارك الله، شكرا لك، الله يرحم الوالدين. وهاد الفريرجات هادو؟ فراش ما عرفتش شحال تقول. 2400، 120 درهم. فريرجات زوينين ما بيهمش. انا شوف دوخني هاد البيض ديال البرك وقداش يا معلم. ها الحجيلات، ها البرك، ها الوزه، الحمام، قنيه، ها هما، ها هما. شاف كلشي موجود. تيكون هنا في الصباح بزاف اللي بغى يجي يدي. شو هذاك الدجاج الفيومي تبارك الله، الفروج قداش، اللهم بارك. ها بيض السمانه، ها هو الفيومي، هو هذا كبير. الفريخات ديال بيبي، ها الدجاج تما تبارك الله موجود. ها الوزه. اليوم ولا غدا نجي عيط لي. الا وهي غير ضربنا غالب ريكولي. وغريقه ما يتحاور الماكلة وما تسمعش لك امام الله الا ما درتيش واحد. السوق لما فيش البوق ماشي سوق. عند ولاد الحاج سمير. اه موجود. عند ولاد براسي عريان. عوم وسط السبرديله قد عزلت يجي العرج من العراق. والاخوان بدات الشق الشا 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 الشا، الحمد لله كلشي ناضي يجمع. انا زربت عليها دغيا. ها صوبه هاي دغيا زربنا عليها، الرق الرق الرق، الحمد لله دغيا. وبالي شتيوه تبارك الله العام حيث وشتيوه. هذا شوية ديال العواشر. شوية شوية. ها؟ يجعل البركة، الحمد لله. واش الاخوان، تحياتي لكم، نهاركم مبروك. جات الشتيوه تبارك الله مجهده، جرات علينا دغيا، جمعنا داك الشيء وتحركنا بحالنا. انا غادي بحالي ان شاء الله بحول الله. هو هذاك جات تقريبا خلاتنا نخدموا. دابا هي جوج وقسمين، انا يلا خرجت من بوزنيقه. دابا تبارك الله الاجواء ولات واعرة والخير ديال الله، الطبيعة فيما مشيتي، اللهم لك الحمد. وتحياتي لكم الاخوان، نتمنى يعجبكم الفيديو. ما تنساوناش من j'aime و partage وديروا اشتراك وفعلوا الجرس يوصلكم ديما الجديد. وبالنسبة للسلعة ديال العيد الخوت، انا قلت لكم الا بقات الشتاء راه غندير الجلابه، والا ما بقاش الشتاء وجات الشمس غندير الفوقية ان شاء الله بحول الله. ونقدر كاع نستانف على هادشي كامل ونبقى تابع ال électronique، حتى ال électronique كيخدم في العواشر. الدراري راكم عارفين كيبغي يفرحوا براسهم، ياخذ smart، ياخذ les kits Bluetooth، ياخذوا chargeur ات مزيانين. كاين بزاف ما يدار، support ات كذا، ماشي على اللوازم ديال التليفون، عطا الله ما يدار. المهم الانسان غير ما يريحش. هادشي اللي كنقول لكم الاخوان، توكلوا على الله وخلي اليقين ديالك في الله سبحانه وتعالى، والله ما تخيب. والحمد لله، اللهم لك الحمد. انتم كتشوفوا انا تقريبا ملي دخل رمضان ريحت نهار واحد، كانت الشتاء يعني ما لقيت فين نمشي. اما بالنسبة واخا يكون بعد مرة الشتاء كنمشي، وما ذاكرين الشتاء كنت سعفت انايا النشرة الجوية ما غنجيش لبوزنيقه. والله العظيم الا بعت وشريت، الحمد لله، الله يجعل البركة. ماشي بحال السيمانة الاخرى حيت كان السوق خاوي على حسب الشتاء، ولكن الله يجعل البركه، الحمد لله، يعني كيتسمى هو هذاك بخير. وتحياتي لكم الاخوان، نهاركم مبروك، فطوركم سعيد، تحياتي، الله يعاونكم، السلام عليكم.